صباح الخير البنات، صباح الورد، صباح النور، صباح الفل والياسمين. واش راكم، واش حوالكم بناتي خواتاتي، عسلامتكم؟ اليوم ان شاء الله جيتكم بروتين، روتين نهار من نهارات رمضان، يعني باش تقيب بركة فيه شوية نظافة، شوية زرزيق، شوية بيمان، شوية غسيل، حيوية ونشاط. المهم صبحت على الكوزينة على صباح ربي، كيما نوض صبحت عليها، لقيتها مزلسة وشوية لي طاش هكا في العيون، تعرفوا كي نعودوا نطيبوا هكا ونمسوا بيدينا البورتي بيس هذوك نمسوهم بيدينا ويعودوا يدينا مزلسين، الفايونس هذا اللي باين الكويزينيير وكل تلقاوه ديما مطاشي هكا بوطاجي. نغسلوا كي نعودوا الكريبش هكا، بصح حاجه قد يتزربك مع بالكم يعني زي مهت. اليوم انا عملت لها نهار سبيسيال الكوزينه، قلبتها تشعل. قبل ما نبداو الروتين تاعنا صلوا ونسلموا على الرسول عليه الصلاه والسلام ونستغفروا. شوفوا الاستغفار راهو يعين في القضية، واش نقول لكم ما شاء الله تعودي تقضي غير تعودي تستغفري، ما تحسيش هذه عن تجربة شخصية. أنا شخصيا كي تعود عندي القضية بزاف هكا غسيل ولا تسياق ولا واحد تلقاوني نخدمه مع الاستغفار مع الذكر، ما تحسيش بالقضية كيفاه حتى تلقاي روحك فضيتي. بديت إن شاء الله على الكوزينة قلت لكم على صباح ربي، غسلت القرابيج وحكمت هذاك القرابيج الكل حتى الكربيات هكا اللي يكون تعرفوا الدنيا تدخل بعضها في رمضان، ما نكدبوش على رواحنا، مهما تفرزي مهما تكوني هكا مريقلة، بصح لازم الدنيا تدخل لك بعضها هكا، تجبدي الكيسان تاع التحلية وحدهم والقرابيج اللي تسربي فيهم الفطور وتاع السحور وتاع السهرة وتاع ياسر تتخلط لك الدنيا. حكمتها أنا صباح فرزت القرابيج الكل، رجعتها اللي ما سحقيش رجعتها لبلاصتها، خليت غير تاع اللي نسحقوهم يعني نسربيو فيهم. حكمت هذاك البوطاجي كامل راكونتو بالصابون، هذيك جهة الكويزينيير، وواحد راكونتو كل بليزيس وجافيل، قلبتو يشعل وعطيت تسييقة للكوزينة. واش نقول لكم، خليتها تزلق الطيح كيما يقولوا. سيقتها نشفتها مليح، دوك نعمل لكم فيها جولة تشوفوها يعني تشهي ما شاء الله، حتى تعطيك نفسية هكا ملاحة تدخلي باش تدخلي طيبي تلقاي روحك مرتاحة ما شاء الله. بصح كي تعود الكوزينة داخلة بعضها وتعود الدنيا قرابيج مش مفروزة وتعود الخضرة مش في بلاصتها، حتى كي تدخلي طيبي تلقاي روحك نفسيا تعبانة، مش أليز مش مرتاحة. وتقعد لك كوزينتك نظيفة، من بعد في الليل هكا كي تجي طيبي ما تتخربطلكش ياسر الدنيا في بعضها. حطيت هذه الطبية هنا قدام البوتاجي باش هكاك كشما ما يسيح، ولكن نعود نخدم في نجي في الخضرة ولا حاجة ما تخرجليش. شوفوا كوزينتي سيما قلبتها تشعل. أنا بالرغم من كوزينتي صغيرة يعني ما عنديش هكا دي زيليمون باش نحط القراب باش نخبي في البلاكارات بركا، بصح نظمتها قلبتها ريقلو. مسحت الفريجيدير من برا تاني، تعرفوا كي نعودوا نقضيو هكا ونمسوا بيدينا واحد لقاو لي تاش هكا في كل بلاصه لي تاش. ومن بعد رحت للفطوري، رحت كوزينتي نظيفه منقوده، حتى كي نحط نطيب فطور نطيب بالراحه هكا، من ما نقدرش ستريسي، ما نقدرش نفرك تاع حاجه ما نلقاهاش ولا. هنا راح ندير لوبيا ماشطو يقولوا لها كما يقولوا الجزيريه، نورمالمون الجزيريه هم يقولوا لوبيا ماشطو، ولا حنا نقولوا لوبيا خضراء، لوبيا خضراء ولا فازولا. تفتفت حطيت الفخاد تاع الدجاج ولا زدر انتي واش عندك، بصل توم، هي ما تطلبش ياسر يعني التوابل ولا فلفل اكحل، أنا ما نحطلهاش ياسر توابل، فلفل اكحل برك، ملح وفلفل اكحل، بصل وتوم. الطماطم حطيت كعبه شويه طماطم مرحيه يعني عندي مخبيه، وشويه طماطم مصبره. هنا شوفوا اللوبيا هذه هي عندي في كونجيلاتير، الناس يعني كي كنا نعملوا عملنا فيديوهات قبل رمضان وقلنا على الادخار وكيف تخبي حوايج وتلقاهم في رمضان، الناس كانوا يعلقوا علينا ما يعجبهمش الحال. بصح دركا لقيناها لوبيا خضرا دركا بقدا سمتها، ما نكذبش عليكم بقدا ما سمتهاش اصلا، بصح عندي في الفريغو جبدتها. شوفوا جبدها باها بجامده هكاك، ما خليهاش حتى ندوب. كاين الناس يقولك حاجه كي تحطها في المجمد تفزد تولي مش ملاح، هنا نجبدها كيما راهي من المجمد ونحطها ديريكت في البرمه، ما نخليهاش تذوب هكا وتسيب هذاك الماء تاعها. هنا خلاص حطيت لها شويه طابت، الدجاج تاعي طاب نص طياب، رميت عليه هذيك اللوبيا وحطيت البطاطا. حطيت البطاطا هي الاولى قصيت هذه تخرج البطاطا اختياري، اللي يحب يحط اللي يحب ما يحطش. وزدت هذيك اللوبيا تاعي وغطيتها وخلاها ديجا هي تكون شويه مهريه هكا، ما تطلبش وقت ياسر يعني بالطيب. يا ربي 10 دقائق ونطفي عليها، نحط لها قرنفل في الاخضر ونطفي عليها وهكا تسمى طابت يعني ما تطلبش وقت ياسر. على ذيك انا صبحت عني تواياج الصباح، قلت خلي اليوم الفطور تاعي ساهل يعني مش هو فيش ياسر تغنجيق كيما يقولوا واحد. قلت خلي نعمل نيتوايج الكوزينه نقصها عليا، كل مره نعملوا حاجه، مره كوزينه مره
صالة هاكا نفضوا الغبرة نمسحوا نهزوا فريش، ننفضوا نلعبوا نشافة واحد، ما تجيكش الدنيا ما تخليهاش كل الدنيا تركب لك على بعضها هاكا وتبرك لك، يعود عندك قش، يعود عندك تطبيق تاع القش وكوزينة في حالة باليطاش وواحد والصالة تتخلط لك الدنيا تتعبي هي القضية كلها هي تنظيم برك ماهيش شي حاجة كبيرة، يعني كي تعودي منظمة روحك ما تغلبكش القضية خلاص. أنا عندي الوقت تاعي، أنا الورق ديما نعمل في الدار، ونعطيكم واحد لاستيوس بالورق تاعكم تعجنوهم وتطريوهم، يعني بالحالة العادية كي نعودو نعرفو نحن نطليو هادوك الورق، شوفوا أنا نطلي هنا واش صحقيت 4 5 أنا على حسب العايلة تاعي، واش اللي يبقى تاع العجين نحطو في بورت مونجي هاكا صغيرة ونقفلو ونحطو في الفريجيدير ونخليه من تحت، يقعد لي حتى سمانة ما يفزدليش، وبالعكس عقد ما ترقد هاديك لاباط تاع الورق عقد ما تعطيك الطاوع هاكا تجيك ملاحة تجيك رطبة وتجيك تجيك سخية أكتر، حتى كي طيباها تجي هشوشة هاكا. أنا نطلي ورقات أنا قُلت لك ندير عقد ما نخبيهمش يعني في المجمد، خاطر نقول لكم نخبيهم في المجمد يحكموا لك أول حاجة يحكموا لك البلاصة، ثاني حاجة يقدر يرشاو لك، هاكا من بعد كي تخدمي بيه ما يجيوكش ملاح. أطليت الورقة تاعي هنا طيبت اليوم شوربة تاع دويدة، حنا نقولوا الشوربة تاع دويدة الفريك شوية جانا ثقيل هاكا الأيامات هاذوما ما عجبناش، عدنا ما نحبوش ناكلوه ياسر، ما على باليش كي عاد الحال سخون والّا وعلاه. درت شوربة فيرميسيل اليوم. طليت الوراق تاعي، ويعني فطور ساهل خفيف ما فيه لا تعب لا حتى شي، دركا بنتي دير هاد البوراكات ديرهم تقليهم وتسمى فطوري واجد هاكا، هادي شوربة تاعي درتها بالكركاس تاع الدجاج يعني لا فيها لا لحم لا كركس تاع الدجاجة، شوية بصل دبشة وكرافس، ملح فلفل أكحل، شوية راس حانوت، خليتها تقلات طماطم، مرقتها عاد الدجاج نص طياب رميتلو هاذيك دويدة، كاين يقول دويدة كاين يقول فيرميسيل، حنا نقولو دويدة هنا في الشرق نقولو دويدة، رميتها حساب الكمية تاع دويدة، حساب الكمية تاع البويون اللي عندي، وبحكم الدويدة ما تجيش الواحد تاعها يجي ملبي، نحيت شوية تاع بويون من هذاك الشوربة، خليته برد وحليت فيه مغرف تاع فرينة، مش مغرف بومبي، مغرف هاكا معمرة بركا، وعقبته على الصفاية وحطيته هذه باه تعقد لي الشوربة تاعي باه تجيني ملبية، وحطيت لها قراين فلفل أخضر وربطة تاع دبشة وكرافس، وحطيتها خليتها شوية تكتكت برك وسي بون طابت. هنا شوفوا اللوبيا تاعي خليتها نشفت حتى توقف على زيتها، حطيت لها قراين فلفل أخضر وجات ما شاء الله بنينة، البوراكات قلاتهم بنتي، وهذا هو فطورنا ساهل ماهل ما فيه لا تعقيدات لا حتى حاجة، شوية بوراك شوربة هاهي وين تاع دويدة، هذه لوبيا لوبيا خضرا، إحنا نقولوا لوبيا خضرا تاعي، حطيتها زينتها هادوك لي ترونش تاع البطاطا، وها سلاطة عادية، وهذا هو فطورنا اليوم والصلاة على النبي، المهم الإنسان يكون في صحة جيدة برك ويكون وليداته دايرين بيه ويكون العبد متهني، هذه هي هذا واش نطلبوا حنا البنات. الفيديو تاعي راه من القناة طاحت لي عندي قلت لكم مدة ما قبل رمضان يعني ما هبطتش فيديوهات، ديروا لي جيم وديروا لي بارطاج للفيديو باش هكاك قناتي تعاود تطلع ونعود نشارك معاكم يعني وصفات، وديروا لنا جيم وديروا اشتراك في القناة واكتبوا تعليق يا لو كان حتى نقطة في ميزان حسناتكم إن شاء الله. هذه هي طابلتي بالشي اللي كان بالشي اللي كتب، وإن شاء الله ربي يدوم علينا الصحة والهنا، إن شاء الله نصوموا رمضان بالصحة والهنا، إن شاء الله ربي يقدرنا الصيام والقيام وفي الأمان الفيديو جاي إن شاء الله.